فرحة مصرية من قلب المغرب. أنا مش بقول فرحة أهلاوية، لا، أنا بقول فرحة مصرية عشان الأهلي بيلعب باسم مصر. 1000 مليون مبروك للأهلي من التحداوي عاشق بحرك يا اسكندرية. أنا ملاحظ حاجة على المغرب بتتكسر معنويا قدام الإرادة المصرية، قدام مصر. برضو لما لعبنا مع المنتخب المغربي اللي بحترمه واللي بقدره حصل انهيار معنوي. برضو النهاردة من الوداد حصل انهيار معنوي. الوداد حط جون وريح، ما ينفعش تستريح، لا، لازم تحط واحد واثنين وثلاثة. تمام. حط جون في الأهلي، والأهلي طبعا عشان فريق قوي ما استسلمش، عافر واشتغل وغير تغييرات مناسبة جت لصالحه، وقدر يتعادل، وقدر ان ينفذ مقولة البطل اللي داخل قفص الاسد واخد اللي عايزه وطلع. مبروك للاهلي، تستحق ان انت تكون بطل. تمنياتي في الفترة اللي جاية في التعامل مع الأندية اللي هنا احنا نتعامل كلهم أندية واحدة، ما بلاش نميز نادي على نادي عشان يبقى الحب يتسع للجميع ويبقى مفيش حساسيات ولا أي حاجة. كلنا واحد، بلاش تمييز نادي عن نادي. الكورة في الأول والآخر لعبة، ودي اسمها المستديرة الساحرة أو الساحرة المستديرة. دي كورة ملتقى حب وعيش الشعوب، مش خناق ولا خلاف. الألمني النهاردة في المباراة الخلافات اللي حصلت ما بين اللعيبة وبعضها، ما بين لعيبة الوداد وما بين لعيبة الأهلي. ليه الخلافات دي؟ ليه دايما بنشوف الخلافات دي في الملاعب؟ في الأول والآخر دي كورة. قبل المباراة بتسلموا على بعض، بعد المباراة بتسلموا على بعض. بلاش الخلافات والعداء المستحكم ده في أرضية الملعب أثناء المباراة. ما تجريش ورا الشماتة بتصغرك، لكن تقديمك التهنئة بيكبرك، والكبير هو بيساعد الآخرين دايما. مبروك يا أهلي يا وجهة مشرفة من مصر. تهنئة من واحد تحداوي عاشق بحرك يا اسكندرية. شكرا، مع السلامة.